أخبار بطولة. توصل اليوم اللاعب لورش بتأشيرة الدخول للمغرب، ويتوقع وصوله اليوم أو الغد. يجري الوداد مباراتين وديتين ضد المغرب الفاسي يومه الأربعاء بملعب ويلنس، وضد نهضة بركان يوم السبت. توصل الدفاع الحسني الجديد بعرض لنجمه الشاب خالد بابا من فريق المغرب الفاسي، وعرض من نادي سعودي، ويشترط الدفاع على اللاعب التنازل عن جزء من مستحقاته مقابل السماح له بدخول تجربة جديدة. نجح فريق الرجاء في رفع المنع المحلي والدولي وحل مجموعة نزاعات بشكل استباقي. منح المدرب لسعد الشاب اللاعبين يومي راحة بعد إلغاء ودية أولمبيك آسفي، ويستأنف اللاعبين تدريب يوم الأربعاء. أجريت الجولة الثالثة من الدوري الاستعدادي الذي ينظمه الفتح، وكانت فيه النتائج كالتالي: فوز النادي المكناسي على اتحاد تورقة ب1-0، وفوز الفتح على اتحاد طنجة ب3-1، بينما الجولة الثانية وتعادل بين تورقة واتحاد طنجة دون أهداف. شهدت فوز الفتح على النادي المكناسي ب2-1. أعلن كوكب المراكشي التعاقد مع كل من إسماعيل العلمي وأكرم الحمداوي.